لا، الطوموبيل ديتها كتقاد، عاد ارتاحيت وما فيها باس نتمشى شوية. قالت خلات الطوموبيله كتقاد ومرتاحه عليها، باينة مسكينه نيه. الو ماما، شوفي ختعيط لك هذيك السيدة على ود هذاك le dossier، حضي مع التليفون. يلا بسلامه عليك. هي على المرضي، زعما راه واعر داكشي ديال الدواسه. سمعتي الراحة بصح، كلشي كنقضيوه بالتليفون. Oui d'accord، ان شاء الله غدا ندوز لتشيك Auto Express. صافي يا ماما ارتاحيتي؟ يا قلت لك tous risques ديال السلام هي اللي فيها. اخت مرتاحة؟ مرتاحة من à l'époque، والاخ مرتاح. عند سانلام كنآمنوا باللي كلشي عنده الحق يكون مرتاح في حياته، وباش كلشي يعيش مرتاح مرأة ولا راجل، سانلام كترضي حاجياتكم من التأمين وكتسهل لأي واحد يبقى مرتاح ومرتاحة. سانلام، عيش مرتاح. كاين مرتاح وكاينه مرتاحة.